L'équipe طلبية العزابة ولاية سكيكدة، هذه la cliente من ولايتي، خيرت 7 des parfums vraiment ما شاء الله. اصلا هاد la cliente fidèle عندنا و toujours تخير des parfums و toujours le choix تاعها يكون choix تاع des parfums vraiment ما شاء الله. Donc ما نطولش عليكم، نبداو. البارفان الاول la petite robe noire تاع Guerlain، واحد من اجمل العطور ومعروف. Le parfum الثاني Amor Amor la maison Cacharel، parfum magnifique. ال parfum الثالث داليا تاع Dahlia Divine la maison Givenchy، واحد من اجمل العطور اللي فيهم les agrumes. ال parfum الرابع Dazzle تاع Paris Hilton، واحد من اجمل العطور، ماهوش معروف بزاف mais عطر ما شاء الله. البارفان الخامس L'Interdit Tubéreuse Noire 2024، بارفان اللي يحب L'Interdit هاد البارفان راح يعجبو بالبزاف. البارفان السادس هو Eau Belle Azzaro، واحد من اجمل العطور اللي فيهم انوثه، Azzaro Eau Belle. واخر بارفان اللي خيرته هو خمره من لطافه. L'équipe واش راكم تسناو؟ La livraison كاينه 58 ولاية والدفع عند الاستلام و la qualité بلا ما نحكي ما شاء الله. مرحبا بكم.